يلا نشوفوا l'exercice 1. L'exercice 1 قال لك un alternateur hexapolaire tourne à 1000 tours par minute. Calculer la fréquence des tensions produites. Même question pour une vitesse de rotation de 1200 tours par minute. هنا شنو مطلوب مني؟ مطلوب مني انني نكالكولي لا فريكونس F. La formule standard عندنا N est égal à F sur P. دابا حنا بغينا F. F ما هي الا P fois N. خاصنا نعرفوا هاد P شحال كتساوي ليا. عطينا ان التيرناتور اللي هو هيكزابولير. هيكزابولير معناه عنده 6 ديال لي بول. 6 ديال لي بول نومبر دو بير دو بول هو 6 مقسومه على جوج، يعني غتعطينا 3. اكزاكتومون هي اف كتساوي ليا بي فوا ان كتساوي ليا هي 3 فوا 1000 مقسومه على 60. عطينا لا فيتاس هنا اون تور باغ مينيت، خاصنا نحولوها لتور باغ سكوند. عتعطينا هي 50 هرتز. نفس لا فورميل خدمنا بها بالنسبه ل 1200 تور باغ مينيت، عطاتنا 60 هرتز. يعني في 1000 هاد الالتيرناتور الا كنا عاطين واحد لا فيتاس ديال 1000 تور باغ مينيت غادي يعطينا 50 هرتز في لا فريكونس ديالو، ولا عطيناه 1200 تور باغ مينيت غيعطينا 60 هرتز بالنسبه لا فريكونس اللي غادي يخرج لينا. حتى لهنا مفهوم؟ بالنسبه ليكزيرسيس 2 اشنو عندنا فيه؟ عندنا ان التيرناتور تريفازي à une tension entre phase de 400 volts. ملي كيقول لي لا طونسيون دو 400 فولت معناتها هاد لا طونسيون سي ان طونسيون اللي هو كومبوزي حيت عندي اونتر فاز. il dit بي ان كورون ديال 10 ديال لي زامبير avec une facteur de puissance ديال 0.8. entre parenthèses c'est un circuit inductif. هنا شنو مطلوب منا؟ نديتيرمينيو لا بويسونس اكتيف رياكتيف اي ابارونت. باش غادي نديتيرمينيوهم لي فورميل ستاندار اللي كنا كنخدموا بهم لا في البروميير اني لا في الدوزيام اني. عندنا لا بويسونس اكتيف هي لا راسين دو 3 اي فوا اي كوسينيس في، وعندنا لا بويسونس رياكتيف هي لا راسين دو 3 اي فوا اي سينيس في، وعندنا لا بويسونس ابارونت لا راسين دو 3 اي فوا اي. اولا نقدروا نديروها بالتيوريم دو فيتاغورس، غتعطينا هي لا راسين دو 3 ديال بي او كاري زائد كيو او كاري. نقدروا نخدموها بهذه، نقدروا نخدموها بلا فورميل الاخرى. شحال تعطينا هنايا بالنسبه لا بويسونس اكتيف؟ لا بويسونس اكتيف عطاتنا حيت عندنا لا طونسيون ديال 400 فولت اونتر دو فاز، عندنا لو كورون ديال 10 امبير، وعندنا لو فاكتور ديال بويسونس 0.8 عطاتنا هي 5.54 كيلو وات. لا بويسونس رياكتيف عي خاصني نكالكولي السينيس ديال في، هما عاطيني هنايا الكوسينيس ديال في هي اللي عطاوني 0.8. خاصني نقلب على اول حاجه نقلب على في اشنو كتساوي ليا؟ هي الكوسينيس موان زان ديال هاد 0.8. غادي نلقى في شحال كتساوي، ومنها غادي نلقى هذيك الزاويه غادي نقلب على السينيس ديالها وغنعوضها هنايا. غتعطيني هي 0.6، يعني غادي تخرج ليا لا بويسونس رياكتيف في هاد التمرين 4.16 كيلو فار. لا بويسونس ابارونت سوا درتها بلا فورميل ديال لا راسين دو 3 اي فوا اي، اولا درتها بلا تيوريم ديال فيتاغورس اللي كتقول لي هي لا راسين ديال بي او كاري زائد اي او كاري، غادا تخرج لي هي 6.93 كيلو فولت امبير. حتى لهنا مزيان؟ نكمل ولا نوقف؟ مزيان كمل. نجيو ليكزيرسيس 3. ليكزيرسيس 3 شنو عندنا فيه؟ قال لك ان التيرناتور تريفازي دي بي ان كورون ديال 20 امبير avec une tension entre phase ديال 220 فولت، يعني لا طونسيون كومبوزي عندي هنايا هي 220 فولت. et le facteur de puissance 0.85 اللي عاطيني لا فالور ديالو. قال لك لانديكتور هنا عاطينا لو سيركوي ديكسيتاسيون لي كاركتيرستيك ديالو. قال لك لانديكتور alimenté par une source de tension continue ديال 200 فولت، يعني la tension d'excitation هو 200 فولت. présente une résistance ديال 100 ohm. l'alternateur ou la résistance هنايا ديال l'inducteur هي 100 ohm. قال لك l'alternateur reçoit une puissance mécanique ديال 7.6 كيلو وات. اشنو كتعني ليا هاد 7.6 كيلو وات؟ هي لا بويسونس اللي ديال الموتور، لا بويسونس ايتيل ديال الموتور اللي كيدور ليا l'alternateur.
يعني لا بويسونس ايتيل ديال الموتور اللي كيدور ليا هذيك لا بويسونس ايتيل ديال الموتور اللي كيدور ليا الالتيرناتور، راه بالنسبه للالتيرناتور غتكون هي لا بويسونس ابسوربي، ولكن غتبقى خاصنا نزيدو في لا بويسونس ابسوربي واحد لا بويسونس ديكسيتاسيون ديال لاندوي، يعني هادي راه لا بويسونس ديال لاندوي، وغاي خاصنا لا بويسونس ديال لانديكتور، حيت كيف ما شفنا في لي جينيراتريس ا كورون كونتيني لا بويسونس ابسوربي دين جينيراتريس ا كورون كونتيني هي لا بويسونس ميكانيك ديال الموتور اللي كيدورها زائد لا بويسونس ديكسيتاسيون. لا ميم شوز هنا بالنسبه للكورون التيرناتيف كتبقى نفس الفورميل. احنا غنشوفوها في لي كيسيون. اشنو مطلوب مني هنايا؟ نكالكولي لا بويسونس ايتيل فورني بار لا شارج. عندنا التيرناتور لا بويسونس ايتيل غتكون عباره عن بويسونس الكتريك اللي غادي تكون لي او بورن ديال لا شارج اللي هي غتساوي ليا لا راسين دو 3 ديال اي فوا اي كوسينيس ديال في. عندي طونسيون هي 220، لو كورون عاطينو ليا هو 20، لو فاكتور دو بويسونس عاطينو ليا هو 0.85 فوا لا راسين دو 3 غتعطينا هي 6.48 كيلو وات. نجيو الكيسيون الثاني، كالكولي لا بويسونس ابسوربي. هنايا لا بويسونس ابسوربي قلنا هي لا بويسونس دونترينمون ديال الموتور زائد لا بويسونس ديكسيتاسيون. ها هي بي ابسوربي ايتيغال لا بويسونس دو موتور ديال اللي غادي يدور ليا الالتيرناتور زائد لا بويسونس ديكسيتاسيون. لا بويسونس ديال الموتور عاطينها ليا اللي هي 7.6 كيلو وات، خاصني نكالكولي لا بويسونس ديكسيتاسيون. حنا عارفين بويسونس كتساوي هي طونسيون فوا كورون، هنا ما عاطيناش لا فالور ديال الكورون مي عاطينا لا فالور ديال ريزيستونس. اشنو كيساوي لي هذاك لو كورون؟ هو الطونسيون مقسومه على ريزيستونس دابري لوا دوم. غتعطيني الطونسيون فوا الطونسيون مقسومه على ريزيستونس، ها هي اي او كاري مقسومه على ار. لا طونسيون ها هي 200 ولا ريزيستونس عندي لا فالور ديالها. هنايا ملي غادي ندير لابليكاسيون نيميريك غنلقى لا بويسونس ابسوربي هي 8 كيلو وات. اخر سؤال عندي هو لو روندومون. كالكولي لو روندومون. لو روندومون ما هو الا بويسونس ايتيل على بويسونس ابسوربي. بويسونس ايتيل هي 6.48، لا بويسونس ابسوربي هي 8، غتعطيني هي 81%. مني غادي نكالكوليها. شكون اللي ما فهمش شي حاجه في هذا التمرين؟ انا استاذ. ندوزو الكيستيون لي بالنسبه ليكزيرسيس 4 اشنو عندنا فيه؟ عندنا ان التيرناتور كوبلي اون ايطوال. هنا عطاونا لو كوبلاج ديال الالتيرناتور. هاد لو كوبلاج فين نحتاجو ليه؟ نحتاجو ليه ملي غنبداو نكالكوليو لي بيرت. غنشوفو اين كوبلاج عندنا واين ريزيستونس عندنا. الا كانوا عاطينا لا ريزيستونس اونتر جوج ديال لي زونغولمون فغادي نخدمو في لا فورميل ستاندار ديالنا في لي بيرت. ما عطاوناش لا ريزيستونس اونتر ديال عطاونا لا ريزيستونس ديال اونغولمون وحده، هنا خاصنا نرجعو لهاد الكوبلاج اللي هو يا عاطينو لينا ايطوال. ها هو غنديرو اون غرا ونديرو كاع اون روج. قالك سور ان شارج ريزيستيف، يعني عندنا ان شارج ريزيستيف يعني عندنا واحد لا ريزيستونس، عندنا واحد لا ريزيستونس. فهاد لا شارج ريزيستيف il débit un courant ديال 20 امبير sous une tension ديال 220 فولت، يعني لا طونسيون او بورن ديال لا شارج هو 220 فولت و لو كورون اللي كيترافيرسي ليا لا شارج هو 20 امبير entre deux bornes de l'induit. La résistance de l'inducteur عطينا هي 50 ohm. Celle d'un enroulement de l'induit هي 1 ohm. ها هي عطاونا لا ريزيستونس ديال الانغولمون وحده. هنا علاش عطاونا هذاك لو كوبلاج ايطوال؟ حيت عطينا لا ريزيستونس ديال انغولمون وحده. هنا قلنا عاطينا لا ريزيستونس ديال انغولمون وحده ديال لاندوي، يعني هنا ضروري ما غادي نرجعوا عندنا الكوبلاج ايطوال نشوفوه بني نبغيو نكالكوليو لي بيرت. وعاطينا لو كورون ديكسيتاسيون ديال 20 امبير. لي بيرت كوليكتيف سون élevées à 400 واط. عطاونا لي بيرت هنايا كوليكتيف، يعني لي بيرت ميكانيك زائد لي بيرت فير عطاوهم لينا مجموعين هي 400 واط. اشنو مطلوب مني؟ نكالكولي لا بويسونس ايتيل. باش غنكالكولي هنا لا بويسونس ايتيل؟ حيت عندي التيرناتور لا بويسونس ايتيل هي لا بويسونس او بورن ديال الريسيبتور، والريسيبتور قالوا لي هنايا راه هو ان شارج ريزيستيف. لا بويسونس ايتيل غتعطيني هي اي فوا لا راسين دو 3 ديال اي فوا اي كوسينيس ديال في. وبما ان عندي ان شارج ريزيستيف فالو كوسينيس ديال في كيساوي ليا 1. ان ريزيستونس لو فاكتور دو بويسونس ديالها قلنا ايتيغال 1.
الا طبقت عندي لا طونسيون عاطينو ليا هو 220 وعاطيني لو كورون ديال 20 ولا شارج ريزيستيف فاكتور دو بويسونس ديالها 1 بلا ما يحتاجوا انهم يذكروه ليا شي اون فوا قالوا لي ان شارج ريزيستيف اوتوماتيكمون غنعرف لو فاكتور دو بويسونس ايتيغال 1. غتعطيني هي لابليكاسيون نيميريك ملي غادي نديروها تعطينا هي 7.62 كيلو وات. السؤال اللي موراه مطلوب مني لا بويسونس ابسوربي ديال لانديكتور. هنا لا بويسونس اللي مطلوبه مني لا بويسونس ابسوربي ديال لانديكتور، ولكن راه هي اون ميم طون لي بيرت جول ديال لانديكتور. لا بويسونس اللي كياخد لانديكتور راه هي لي بيرت جول ديال لانديكتور. هنايا خاصكم تعرفوا مني كنقولوا لا بويسونس ابسوربي اللي غياخد لانديكتور ما هي الا طونسيون فوا كورون كونتيني. كتكون اون كورون كونتيني هي اي فوا اي، ولكن اون ميم طون راه هي لي بيرت جول. غير باش تعرفوها غنقدر نكالكوليها اون فونكسيون ديال الطونسيون او نقدر نكالكوليها اون فونكسيون ديال ريزيستونس فوا كورون. غتعطينا هي لي بيرت جول ديال لاندوي هي ار فوا اي او كاري، لانني خدام في الكورون كونتيني. هي 50 عاطيني لا ريزيستونس ديال لانديكتور 50 وعاطيني لو كورون اللي كيترافيرسي لانديكتور هو 2. 50 فوا 2 او كاري غتعطيني هي 200 واط. يعني كالكوليت هنايا لي بيرت جول انديكتور. عاود مطلوب مني لي بيرت جول دون لاندوي. هنايا لي بيرت جول دون لاندوي خاصني نرجع ضروري للكوبلاج اللي هما قالوا لي ايطوال، وحيت عاطيني لا ريزيستونس ديال اونغولمون وحده. في لو كوبلاج ايطوال شنو كيساوي ليا لي بيرت جول لاندوي؟ كتساوي ليا هي 3 ار اي او كاري. غتعطيني هي 3 فوا 1 اللي عاطيني ديال لا ريزيستونس ديال لاندوي فوا لو كورون او كاري عاطينو ليا هي 20 غتعطيني هي 1200 واط، حيت عندي لو كوبلاج. ها هي راه درتها اونتر بارونتيز هنا لو كوبلاج ايطوال. السؤال اللي موراه مطلوب مني لو روندومون، نكالكولي لو روندومون. لو روندومون دائما ما هو الا بويسونس ايتيل مقسومه على البويسونس ابسوربي. هنا ما طلبتش مني لا بويسونس ابسوربي وما عاطينيش واحد لانديكاسيون باش نكالكوليها، مي راه انا كالكوليت عاطيني لي بيرت كوليكتيف وكالكوليت لي بيرت جول اندوي وكالكوليت لي بيرت جول انديكتور بجوج. غتعطيني لا روندومون هو البويسونس ايتيل مقسومه على البويسونس ابسوربي، هو البويسونس ايتيل مقسومه على البويسونس ابسوربي زائد سيغما دي بيرت. عندنا لا بويسونس ابسوربي ديال الالتيرناتور هي البويسونس ايتيل زائد سيغما دي بيرت. غادا تخرج ليا في الاخر 0.81 غتعطيني هي 81%. نقدر يا اما نكالكولي هنا لا بويسونس ابسوربي وعاد نعوضها، يا اما دي اوتوماتيكمون بي روندومون كيساوي ليا ندير هنا عاوتاني كتساوي لا بويسونس ايتيل ديفيزي على لا بويسونس ايتيل موان سيغما دي بيرت. ديرها اونتر بارونتيز باش تبان لكم مقسومه على سيغما دي بيرت موان سيغما دي بيرت. وهاد سيغما دي بيرت ما هي الا البيرت جول اندوي بيرت جول انديكتور او لي بيرت كونستانت اللي فيهم لي بيرت مانيتيك زائد لي بيرت ميكانيك. هنا عطاونا اوتوماتيكمون لا فالور ديالهم هي 400 واط. Je pense plus ou 7.